ولكن راه ما كنشوفش شي غرض آخر، ما كنشوفش شي غرض آخر اللي هو في صالح التلميذ. احنا والله القسم ما تعطات هاذيك 10 المليار ديال الدرهم وذاك الشي الآخر اللي تعطى كذلك غادي نديرو ليه التقييم ديالو، إلا باش نصححو واحد الوضع ديال le passé ديال هاذ الأساتذة وفي وجه هاذوك الوليدات ديال المغاربة بالله القسم العظيم. والباب مفتوح، والسي شكيب بنموسى والسي السكوري كانوا جالسين معنا هنا، خرجو مع 4 وراه عندهم اجتماعات مع النقابات الأربع، والآن كيتناقشو وزايدين، وغادي نمشيو إن شاء الله من هنا لآخر الأسبوع ولا في بداية الأسبوع غادي يكون اتفاق تقريبا على جميع البنود ديال les statuts اللي خصهم يتبدلو، واللي بغى يدخل للحوار وهو مؤسساتي مرحبا به، مرحبا به، مرحبا به، الحوار مفتوح، وما بغينا إلا نحسنو الوضعية ديال الناس وما عندناش شي سوء النية، ما عندناش شي حاجة اللي هي خايبة باش نقولو هذا ولا هذا. ولكن، اسمحو لي، هاذ الشي راه ديالكم كلكم وديال المغاربة كلهم، ماشي احنا حكومة ولا أنا بوحدي ولا وزير التعليم، راه أولادكم هاذو، ce n'est pas possible ما يمكنش، ما يمكنش نقبلو هاذ la situation نبقاو نتفرجو فيها هكذا وحابسين علينا هاذ الناس، ما يمكنش.